السلام عليكم، مرحبا بكم. اليوم ان شاء الله غنشارك معكم غديوه هادي دارها راجلي شخصيا. ما نقولش لكم جات بنينه، حقول كيقولوا الرجال طياب الرجال كيجي بنين وغزال. نبداو على بركة الله. هنا دار الربيع، شوية ديال زيت العود، مطيشات، ثلاثة المطيشات، بصيله صغيرة كيف ما كتشوفوا حكها. خلط داكشي مزيان، دار بودره ديال الثوم، ملحة، البزار، ما دار لا عطية لا والو، هادشي خفيف ظريف. خلط داكشي مزيان، خلاه يتقلى. هنا هز ثلاثة ديال البيضات، دار فيهم شوية ديال الملحة، حط الكروفيت، قلاه شوية في هذاك، غير خلطو في هذيك القامة صافي، ودار عليه البيض، الكمون، دار الفرماج، سد عليه، خلاه يطيب. ها هو كيقدموا لكم بالصحة والعافية. وما تنساوش البنات دعمونا.